ما يعطيه أهمية أو ما بيعرف لشو هاي أهمية هذا الخيطان بهذا الشكل. مرحبا، معكم زكريا ناصر. حاليا أنا موجود في وحدة من الصالات. اليوم في عنا مسابقة في مدينة إزمير لنادي اليوركشاير التركي. راح نحكي بهذا الفيديو عن المستلزمات والإكسسوارات والمكملات الغذائية المستخدمة بغرف تربية الطيور، وراح نتعرف على كل هاي التفاصيل بعد الفاصل. راجع لكم. السلام عليكم مرة ثانية. ممكن هذا الفيديو يكون شوي طويل نوعا ما، لكن هو راح يكون بإذن المولى عز وجل مرجع لأي شخص فيكم بيدخل على محل للطيور وبيشوف مستلزمات يمكن ما يعرف شو هي هاي المستلزمات. ما بدي ارجع اذكركم لايك كبير لهذا الفيديو، ويلي ما مشترك بالقناة أول مرة عم يتابع الفيديو على قناتنا أو عم يشوف قناتنا أول مرة، اشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس. إذا حطيت لنا تعليق تحفيزي لسه بيكون أفضل لحتى نستمر ونقدم لكم كل شيء جديد. هون عنا البيض المزيف. البيض المزيف يلي بيسمع فيه أول مرة أو اللي عم بيشوفه أول مرة، هون نحن بنستخدمه لحتى الطيور تفقس بنفس اليوم كلياتهم سوا. فالانتاي مو بتبيض كل يوم بيضة، نحن بنسحب البيض هذا الأساسي وبنحط بداله بيض مزيف لما ما تخلص الطيرة أو الأنثى وضع البيض بنرجع البيض كلياته بنشيل بيض مزيف. بهيك حالة لما ترقد الأنثى على البيض كل الفراخ بتفقس بنفس اليوم وما حدا منهم بتنمر على الثاني أو بياخذ حصة أخوه من الأكل، وبيكون عندهم توزيع الغذائي لهم كلياتهم بشكل متساوي. هون عندنا أنواع البذور من شركة فيرسالاجا. هون عندنا ايج فود، بالتركي بيقولوا عنه ماما. هذا الاي 21 خلطة التسقيم اليدوي كلكم تعرفوها. هون بروبوزيم انزيمات بروبوبيوتيك، وهون اوبتي بريد. هذول منتجات شركة الاورو فارما او المعروفة باسم فيرسالاجا. اشهر منتج فيهم او اكثر منتج مشهور عند كل العالم يلي هو الفيرتيفيت. هو عبارة عن منتج عن أحماض، مجموعة أحماض أمينية وعناصر نادرة وفيتامينات عامة. هون عنا المجاثم الخشبية. المجاثم الخشبية أريح شيء للطيور. هون عنا مثل ما انكم شايفين هاي الإكسسوارات كلكم تعرفوها، مأكليات، أعشاش ولا زين. هون في عنا أقفاص. طبعا في كل دولة وفي بلد تختلف موديلات الأقفاص من بلد لبلد. هون عنا المساقي او المشربيات والاكسسوارات مثل ما انكم شايفين. هون عنا بذور. هون عنا الطيور اللي بصير معها كساح حجل تثبيت. الكساح اكثر شيء بصير مع الطيور المعاكيف. هون عنا ابر تسقيم. وعنا حجول بلاستيكية ملونة. الحجول البلاستيكية الملونة الغاية منها شايفين في الوان منها. نحن مو الحجول كلتنا عنا بتجي بنفس الرقم ونفس الكتاب، بس بيختلف الرقم التسلسلي. فنحن بنلجأ لهي الحجول. بنحجل مثلا على سبيل المثال حطينا الحجل الخاص بالجمعية بالرجل اليمين، بنحط هذول الحجول بالإجر اليسار. وهي بتختلف السياسة من مربي لمربي لحتى يميز الفراخ العش الواحد أو من نفس الأم والأب. مثلا هذا الجوز كل شيء فراخ راح يطلعوا منه راح نحط لهم لون الحجل البلاستيك برتقالي. الجوز الثاني بنحط له لون الحجل مثلا أحمر، اللي بعده بنحط له أبيض، وهكذا. بس فطمنا الطيور بنصير نعرف نحن بدون ما نمسك الحجل ونقرأه من اللون الحجل البلاستيكي بنعرف انه هدول اخوة وهدول ما اخوة. تمام. هون عندنا مكمل. هون الفيرجون اس، هذا لتعقيم الاكسسوارات وغرف التربية بشكل عام. وهون عندنا منتجات شركة نيكتون، وهذا النيكتون اي رائع جدا، هذا غني بفيتامين اي. وهذا الحمام فيتامين اي. وهون عندنا مجموعات كبيرة من الأحماض الأمينية وعناصر
معدنية متنوعة وعناصر غذائية. هون عندنا بذر الشوك، هذا هو بذر الشوك. أهل الأرياف بيعرفوه ببذر القندريس، نبات شوكي نحن بالضيعة بنقول عنه قندريس. هذا ممتاز جدا جدا للكبد، وغذاء المفضل لطائر الحسون. هون عندنا مجموعة مكملات غذائية مختلفة مع خميرة بيرة وفيتامينات متنوعة. هون عندنا الايج فود بالتركي الماما، او البعض بيقول عنه البيض بالقسطماط، يعني بيض وكعك. وكمان تختلف الشركات بطرق انتاج هاي. كل شركة بتنتج هاي المنتجات بطرق معينة او بتحط نسب معينة من قيم غذائية. هون عندنا كمان ايج فود او ماما من شركة كيويكو، شركة ألمانية على ما أذكر أو بلجيكية. هون كل شيء منتجات شركة كويكو. هون نجي على هي الاكسسوارات، ابر تسقيم، حجول بلاستيكية مثل ما نكون شايفين، أداة لقياس الحجل لحتى نعرف قديش قياس الحجل للناس يلي ما عندهم البوكليس يعني. ابر تسقيم متنوعة، مقصات حجول، بانسات مختلفة، فراش تنظيف، ملاقط، جهاز لمسك البيض عشان ما يتكسر بين ايدينا. وفي عندنا هون ابر التلقيح الصناعي، في ناس بيلجأوا لاسلوب التلقيح الصناعي، طبعا هذا بده خبرة عالية. هون في عندنا الكشافات اللي هي فحص البيض، مقصات الحجول، وهون هذا الجهاز الالكتروني ميزان لوزن الاغذية. ريبورتاج بيورو nasıl abi? İyi misin? Elhamdülillah çok şükür. Teşekkür ettim. طيب هاي المشكلة بتصير أكثر شيء مع فراخ الكناري اللي هو الإصبع المقلوب، أكثر شيء بتصير مع الفراخ حديثة الفطم. فأنتجوا هذا النوع من الحجول البلاستيكية، في حال قلب الفرخ إصبعته الخلفية إلى الأمام بنركب له هذا الحجل لمدة 15-20 يوم لحد ما يرجع لوضعه الطبيعي، بعدين بنرجع بنشيله. هون عندنا الملاعق، إذا بدنا نقيس كمية الغذاء شايفين أحجام مختلفة. طبعا هدول الأمور التفاصيل هي بتلاقيه عند كل مربي محترف. الميزان، مقاييس درجة قياس درجة الرطوبة والحرارة، تايمرات، هذول هذا كسار الجوز. في عندنا كمان وهي ابر الانسولين كلها تعرفوها، موجوده بينا بالصيدليات، هي لحتى تاخذ بالميلي. طيب هلا في شغله كثير ممكن تشوفوها انتم ما تلقوا لها اهميه، شو الغايه منها؟ هي طبعا الفرشاه انتم كلكم تعرفوا لها تنظيف المساك والمشارب. هي كثير ممكن نشوفها ما يعطيه اهميه او ما بيعرف لشو هاي اهميه هذا الخيطان بهذا الشكل. الفراخ بعد ما تنفطم بيجمعوها كلها مع بعضها، تمام؟ بعد جمع الفراخ مع بعضها انتم بتعرفوا بصيروا الفراخ يتقاتلوا ويعملوا مشاكل ويسحبوا وينتفوا ريش بعض، فبيلجأ المربين لاستخدام هاي الخدعه، بيحطوا من هدول بيعلقوها بالاقفاص حسب مساحه القفص. القفص كبير بيحطوا 2 أو 3 قفص، يعني فيه 10-15 بيحطوا وحده. فبدل ما يسحبوا ريش بعض الطيور وينتفوا بعض، فبيسحبوا من هاي الخيطان، بيفرغوا الطاقة السلبية اللي عندهم أو طاقة الغضب اللي عندهم. وهي الطاقة أكثر شيء بتصير عندهم، أو هاي الحالة أكثر شيء بتصير عند الفراخ بفترة القليش. فالطير مزعوج متضايق وما عارفان شو بده يعمل بحاله، بصير بينتف رفيقه، بينتف الطير اللي قدامه، الطير اللي معه بالقفص. فلما بنحط لهم من هاي الامور بتكون تمام، بصير يسحب منها وبيفرغ طاقته، بنفس الوقت ما بكون ضر اصدقائه. هون في عنا الرول للاقفاص اللي بيستخدموا فيها نظام التنظيف بالرول.
هون كلها المستلزمات اللي بتنحط بالاقفاص. هون عندنا هي النقالات الصغيره حتى تنقل طيور من مكان لمكان، او اذا بدك تشارك بطير واحد بالمسابقه او طيرين فبيستخدموا هي النوعيه من النقالات. طبعا هذا الموديل ايطالي. هون عندنا المسابح. هذا النوع من الاقفاص بيستخدموه مربي كناري المالينوا، الرولر مالينوا او الوتر سلاجر اسمه كناري التغريد. هذول اقفاص العرض لتدريب الطيور لحضور المسابقات. هذا لكناري الشكل. وهذا النوع من الاقفاص لكناري الشكل مثل الجلوستر، مثل الالماني المقنبر. وعندنا هذا الموديل كمان لكناري الشكل لكن للاحجام الكبيره. كل نوعين ثلاثه من الطيور بيستخدموا فيهم لتهديدهم او تعليمهم على انه يوقف على القفص بيستخدموا موديلات مختلفه من الاقفاص. هاي آلة تنظيف الطعام للطيور. انتم بتعرفوا الطيور اجمالا بتفصفص البذر وبتترك القشر بنفس المأكليه، فنحن احيانا لحتى ننظف البذر من القشور كنا نستخدم الطرق التقليديه اللي هي النفخ. حاليا بامكانك تستخدم مثل هيك ماكينات وبتريح راسك. هون عندنا هذا القسم كمان الايج فود من شركات مختلفه. الشركه مو مهمه بقد ما بهم المكونات. انت اذا بدك تشتري لا تدور على اسم الشركه، دور على المكونات، القيم الغذائيه الموجوده فيها، العناصر الموجوده. الشركات كلها تعب تتنافس، هاي خذوها مني. الشركات كلها تعب تتنافس لاثبات ذاتها، يعني ما في شركه فاشله وشركه ناجحه. نحن ما بنسوق لشركه معينه، طالما نحن بنسوق للمنتج الموجود بالداخل. يعني على سبيل المثال لما انا بشوف شركه لفتت انتباهي المنتجات يلي بقرا المكونات لهي المنتجات اللي عاملينها، في عناصر او في شغلات لفتت انتباهي بستخدمها، جابت نتيجه بحكي عنها، بطلع بحكي عنها فيديو. فاذا لا يكون ولاءك لشركه واحده. مو غلط انه يكون عندك ولاء لشركه انت عم تستخدم منتجاتها وممنوع منها، بس نحن خلينا نطلع من عقليه انه الشركه الفلانيه بس والباقي كله خس بالمصطلحات البسيطه. لا، كل المنتجات او كل الشركات حاليا الكل بدون استثناء عم يتنافس لحتى يثبت نفسه ويثبت جدارته. هاي ببساطة عملت لكم لمحة عن المنتجات والأدوات اللي بستخدموها. تحياتي لكم جميعا، كان معكم زكريا ناصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.